الجو الدراري والدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما العادة غادي نخلقوا واحد الشيء ونطلعوا عاوتاني على شي وحدين في انستغرام، ومنها غادي نعزل الناس اللي غادي يشاركوا في ال challenge اللي كندير في انستغرام، ال challenge ديال الاغاني. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش ال concept كيفاش داير، فهنا كندير واحد القرعه، يعني اللي يقدر يضحكني فراه كنختارو باش يشارك في ال challenge اللي كندير في انستغرام. هادشي اللي كاين، فيلا دابا نشوفوا داكشي اللي صيفطوا ليا في انستغرام. 33 34. المهم الشباب، كما العادة اللي صيفط اكثر من فيديو واحد فراه كنعزل ليه واحد الفيديو عشوائيا وكندخل ليه. شوفوا هاد البنت هادي. عيان عيان ما ضحكنيش. شنو هو اسم اكبر اصبع، اكبر اصابع اليد؟ تفضل. الخنصور، شي حاجة بحال هكا. شي حاجة بحال هكا، خنصور. الخنصور. شنو الخنصور؟ خنفور. الخنصور. مازال ما عندناش هاد الصبع هذا وقيلا عاد. لا، جواب خطا، بصح هو خنصور. خنفور. المهم واحد الصبع يخرج لكم هنا يتسمى بخنفور الشباب. الله العروسة، الله العروسة ديال لابار. ودي ودي. انتهى النظام الاول. احنا اللي راح نحكمه، احنا اللي راح نحكموا المؤسسة تاعنا وراح نحكموا كل شيء. القط بيولد، الكلب الاسد بيولد، الكلب بيولد، راح يمشي غير القانون ديالنا احنا وما راح jamais. انتهى النظام الاول. احنا دابا هادشي علاش برزطوني؟ ياك ياك، زعما دوزناه حنا المتابعين، لا هكا في الاخر كتصيفطوا لي هاد الحموضة هادي. واخا، المهم السبب واحد المشاركة كنظن انها مصيفطه ليا شي حاجة كتضحك. غدوات باش خاطسي الا ما ضحكتيش يلا دابا دوي مع هاد المتابعين. يلا يلا، فهمت السطا. بنادم كيموت بالضحك بوحدو، بغيت نضحك انا بحال هكا. ها العار ما ضحكوني بحال هكا. سمعتوها بعدا شنو قال لي؟ اودي ماشي مشكل، ندخلوك التيزي معنا. شوفوا على الله شنو مصيفط علينا. وقولي لامي تخليني نبقى معاكم وتشوفوا واش بصح ولا بالكذوب. علاش بغيتي تبقى؟ شنو عجبك عندنا هنايا؟ عجبني كلشي. لا، قول لي الحاجة اللي عجبتك اكثر وبغيتي تبقى على قبلها. انت. بصح؟ اه انت، حيت انا ما عنديش خويا الكبير. ناضي هذا يستاهل. هذا غادي تشاركي معنا سميتك ابتسام. هذا كله قزم الشيطان، يعني شي قزم كيتفرج فيا هنا ابقى فيه الحال، ولكن يعني حامض ياك ومازال ما تفرجنا. بلاتي تنتفرجو نقول لك واش حامض ولا لا. ويلي عباد الله، حرك رجليك غنموتو. صبر صبر ياسين، ياسين لا لا، شنو كامين ياسين، هذا عشير كان اطلق مني وياسين. الدراري عندي الوليدات اصاحبي، عندي الوليدات. حيت رجليا الدراري وغتفرقع. والله ما يمشي شي واحد حتى نموتو كاملين. ضربتني دا ياسين. اسمحوا لي، الفريال اللي عطيتوني ندير بها المازوت. بعد بعد من واحد شوية تفرقع هذا الشيء. الفريال اللي عطيتوني ندير بها المازوت، اسمحوا لي قبل ما نموت. اقول اقول بابا راك ماشي هاكر. درت 20 درهم تاع المازوت وصيفط 30 درهم. 20 درهم، 20 درهم. واش انت كنتي معول تقتلنا في هاد الصحراء؟ واش الدريه 30 درهم، الدريه هي الاولى جبنا 6، قالت خاصها عينا حنا. قال لك الدريه الاولى، وانت راه سر ديال امك ماشي. دابا انا ما غاديش ندوي، حامض ياك، هما يحكموا. الشباب، اش بان لكم في هذا الفيديو هذا؟ المهم فيديو الثالث حامض ولا لا؟ كتبوا لي الا كان الفيديو الثالث حامض ولا لا. المهم جاوبوها. هشام كنت حشمه، هشام راه déjà شاركتي ديك المره، كنت حشمه هاد شويه، خلي الناس فين يشاركوا. هي نكتة كتضحك، ولكن انا ميتي ليا المشاعر، الا ما كانت شي حاجة نيت نيت ما كنضحكش للاسف. الشباب تعشوا يوم رادوا هنا، فجبت لهم رقي، سويت هاي الفتحة على مود اخليها واسوي لهم اشياء. والله ما راح اخليه ياكل وهو اللي يوقع فيها. والله خليني. ها سواها واحد عراقي، اذا تباوع عليها من هنا ما طابق كذا، تباوع منا ما طابق كذا، تباوع منا طابق. انا اسالك سؤال. ها. ايش قال عندهم اللعيبة فلوس؟ ما يقدرون يجيبون هاي التقنية مال الجول؟ الواحد كان معترض هو لابورتا مال برشلونة الرئيس. بس كل مكان عنده بس ان لا ليغا. انت كل مكان عنده بس لا ليغا. اي هو لابورتا رفض هذا الشيء وكذا. هسه انت تعاقد. شنو صاير؟ الضحكة ديال داك خونا الرباط اللي اكثر من داكشي اللي وقع في الفيديو، ولكن كون دار ليه سراق الزيت غادي يصرع ديال بصح، ما ديك اللعيبة ديال البلاستيك ماشي شي حاجة. شي مريض ولا لا؟ تكشي في راسك؟ راه تيق في راسك. دابا شنو نسول؟ واش انت تيق في راسك؟ واش انت تيق في راسك؟ دابا انت اللي واش تايقه في راسك؟ صيفط لي هذا الفيديو هذا وكتسناه مني نضحك. واو. السلام عليكم. الله الله الله، قول قول. أين العروس؟ هاي عروس شيخي. على اليمين لو سمحت. دابا العار ما نبقاوش صيفطوا لينا هاد الحموضة هادي. ماما ميا. واو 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 واو، وقف عند حدك. كلشي هذاك الكروجي دي كلشي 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 تسمع فيه على الماكلة. ولكن المزيكا ناضيه. Flag is this? Brazil. Toma, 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 toma. اوه ناضي. فين بغيتي تمشي يا بنتي؟ بغيت نمشي لإيران. نديك للمطار. وقلت ليك ديال الإيران. وراه طاكسي هادي يا بنتي ماشي طيارة. عرفناها طاكسي، قلت لك أنا سفينة. طاكسي؟ قولي كوكو. أو ايوا قولي الكيران ماشي ايران. نقول لك من الصباح. والله لا بقات في الاسئلة. فين بغيتي تمشي يا بنتي؟ هو كيضحك، ولكن شي واحد اللي لا كيضحك بوحدو، انا ما غاديش يضحكني. أوه. مسكينة هادو بعدا عندهم الطبيب، خاص تشوفو حنا اللي كنا كنقزها في الرملة. مصيبة. ناضي هاد النكتة هادي ناضية. قبلتي زيد كوني تحشمي تاندي واحد شوية، راه دزتي، كوني تحشمي واحد شوية. المهم هادو راه كنبقى نشوف فيهم باش يتكلموا واحد شوية جعرو. هكا المهم الشباب حذاري، راه هادشي كيلصق، حذاري. دابا انا حبست الضحكة عيداش واحد اللقطة باش بان داك كنحسيت براسي بحال كنشبه ليه. بركم شتي شي واحد كيتشفى في راسو. انا كنبرج ولا ناضي هاد الفيديو هذا. شوفوا الاخر مصيفط علينا، صيفطت لي صورتها وقالت لي شحال تعطيني من سنة، قال لي مؤبد. مشكلة قرب مع هاد الشعب هادو يهربوني. انا ضحكاتني وما ضحكاتنيش، المهم نقبلوها نقبلوها ماشي مشكل. الفيديو déjà شايفو. المهم تاوليتو لا راه تنتشي طبات وقواس نتصنع كي اللي شي بنيس تشمي كذا سنتشكال ارطرز نوا لوحنتين دغي لوحنين فلاس هو يا سكينا سنتغيشا ها قرينا حاتي نكي زرغ يحيى مالك هذا سنتيسكر اللي غرانا تشني يمنسي نتند لاميس غلي اسطنبول. أرادتا الشباب اللي شلع راه غيهرب ليهم. في راسكم ما شفتوا والو. خويا صيفط لك فيديو ما جاوبتينيش، احنا غادي نجاوبك راه بشوية عليكم. التعليق هربوا لي، قال لي دار لي حجامات المخ. صافي ما عندي ما نقول، ناضي ناضي ناضي. اوه كتعاونوا ربي كتكون لي بنان هو الطفلة كيخلو ربي الصغير رغيم ما تسكر كلتو من لاباس كيس بخير في الجيج او عطي الروح انك كله غير مدنا ما داك يقدر من روحي ربي او زيد والو صباح نضني فازل هادمي إزرو كان غير المقدم مرسنا يسي تحتاج جد راه تحصر غير ديك اشكت ما راه تحصر تو لا في الكامية والكامية غادي يشكا ما تو اسم. دابا هذا مالو هذا فهمت اللعبة صراحة الله. المهم واخا زعما كنفهمش اللعبة ولكن هذا ما فهمت فيه حتى لعبه. يلاه شوف لك هذه على القرص صيفطنا لي هذيك اللعيبة زعما راه تقبل هذا اش كتبات ليا، كتبها بالشلحه. النص ديال المغاربة كيقلبوا باش يضحكوك، انا كيف راك داير بحال شي صنم اش ودي غادي نضحك فيك. بصح الخو كان بحال شي صنم ياك ما كنضحكش، خاص شي حاجة راه كنقول لكم خاص شي حاجة اللي تقتل بالضحك. يلاه غضحكني انا واحد شوية. المهم غندوزك ماشي مشكل، واخا دمرتي عليا ولكن هانيه دايزه واشر. يا ودري ودريات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. المهم نتمنى تكونوا ضحكتوا واحد شوية وفوجتوا. هادشي اللي كاين الشباب، واللي بغى يشارك حتى هو في ال challenge هذا ما عليه غير يصيفط لي شي فيديو كيضحك في انستغرام، هذا هو ال compte ديالي. وهادشي اللي كان، ما تنساوش follow في انستغرام و subscribe هنا في يوتيوب باش يطلع لكم اي جديد كنحطو هنا في يوتيوب. وهادشي اللي كان، نشوفكم فيديو الجاي، تهلاو.